دوزيام بارتي ان شاء الله غنشوفوا البيلون انرجيتيك دان سيركوي سامبل. البارتي هادي فيها واحد الحاجه مهمه، سي لوا دو بوي او قانون بوي. قانون بوي كنشوفوا في واحد السيركوي سامبل، سيركوي الكتريك سامبل. الهدف من هذا القانون هو نجبدوا لانتونسيتي دو كورون، يعني نجبدوا الكورون اللي كيسيركولي في هذا السيركوي هذا. الوغ عندنا واحد الجينيراتور فيه بورن نيجاتيف et borne positive كيقول لنا توجور لو كورون كيخرج من لا بورن بوزيتيف فيغ لا بورن نيجاتيف، دونك غيخرج من بليس غادي. قلنا عاوتاني باللي لو سونس ديال لا طونسيون ديال الجينيراتور كيكون ميم سونس مع الكورون. بور لي ريسيبتور و لي كونديكتور اوميك سا ديفيرون، كيكون انفيرس. الا شفنا الكورون هنا كيفاش دايز و لي سونس ديال لا طونسيون ديال الريسيبتور و لو سونس ديال الطونسيون ديال الكونديكتور اوميك انفيرس. دونك كنعرفو بلي يو بي ان يعني لا طونسيون ديال الجينيراتور كتساوي يو ا بي لا طونسيون ديال الكونديكتور اوميك او الموصل اومي زائد لا طونسيون ديال يو بي سي يعني لا طونسيون ديال الريسيبتور. حنا اختارينا هنا موطور، نقدروا نختاروا حتى لا المهم اي ريسيبتور كيف ما كان. الوغ يو بي ان كيف قلنا قبيله دابخي لوا دون يو بي ان كتساوي 1 موان ار اي ايكال UAP c'est R fois I plus la tension du récepteur c'est E' plus R' fois I. حنا قلنا الهدف ديالنا هو نجبدو l'intensité du courant alors I، يعني نجمعو لي زي بوحدهم و لي زوطخ بوحدهم. دونك E moins E' égale grand R fois I plus petit r fois I plus R' fois I. Donc E moins E' égale R plus R' facteur de I. Donc I égale E moins E' sur R plus R'. أو بصفة عامة كنقولو I l'intensité du courant I تساوي لا سوم ديال لي E، يعني لا سوم ديال لي E يعني لا سوم ديال لي فورس إلكتروموتريس ديال لي جينيراتور موان لا سوم ديال لي فورس إلكتروموتريس ديال لي ريسيبتور. يعني شحال ما كان عندي من ريسيبتور هنا، سيبوزون كان عندي مثلا هنا لومب او موتور ولا 3 موتور، نبقى ندير E ديال E' 1 E' 2 E' 3، دونك كنديرو لا سوماسيون مجموع سيغ لا سوم ديال لي ريزيستونس لي كاينين. فوالا هذا هو قانون بوي، وهادي لانتونسيتي دو كورون اللي كندوها في هذاك السيركوي الكتريك. بور البيلون انرجيتيك كنعرفو بلي l'énergie reçue par le récepteur c'est E fois I fois delta T plus R' نعرفو E' fois I' au carré fois delta T. Ou l'énergie fournie par le générateur c'est E fois I fois delta T moins R I au carré fois delta T. Ou l'énergie du conducteur omique ou la W grand R c'est R grand I au carré fois delta T. شي غنطبقو في هاد لا رولاسيون درنا هنا. fois I fois delta T moins R I au carré fois delta T égale R I au carré fois delta T plus E prime I fois delta T plus R I au carré fois delta T. Donc je mets les E بوحدهم و les résistances بوحدهم، تكون لنا هي E I delta T moins E prime I E' delta T. نجمعو les résistances بوحدهم هي R I au carré delta T plus R I au carré delta T plus R' I au carré delta T. Donc هذه هي لا ريزولتا غتخرج لنا
على هذا الشكل هذا اللي هي او اي دلتا تي ايكال او بريم اي دلتا تي بلس لا سوم ديال لي ار، يعني انا فاكتورينا ب اي كاري دلتا تي. الوغ Alors les gens نلاحظوا غنلقاو هذه سي l'énergie fournie par un générateur، وهذه l'énergie utile يعني الطاقة المستعملة، وهذه l'énergie thermique. Pour le rendement, troisième partie le rendement ديال هذا السيركو كيفاش داير، يعني المردودية ديال هذا السيركو، المردودية ديال الضرب. توجور كنعرفوا بلي لو روندمون اللي هو غو c'est l'énergie utile sur l'énergie fournie par le générateur. Donc, W utile, l'énergie utile, c'est E prime fois I fois delta T sur E fois I fois delta T. On simplifie I mais I, delta T mais delta T. On s'injoue que ρ égale E prime, يعني force électromotrice ديال le récepteur sur E، يعني force électromotrice الطاقة المحركة ديال الجينيراتور. فوالا. كور غادي يسالي هنا. بالنسبة للتلاميذ الطلبة اللي بغاو تمارين بالتصحيح ديالهم يشوفوا لاباج ديالي سير فيسبوك راه غتكون في الديسكريبسيون ان شاء الله. الناس اللي عندها تساؤلات ولا عندها شي مشاكل في ماده الفيزياء او الرياضيات تواصلوا معايا سواء سير فيسبوك سواء سير لاشين يوتيوب. مرحبا بكم ونتلاقاو في دار جديد. الله يعاونكم.